السلام عليكم، اهلا بكم في كلية العلوم معقل العظماء. النهارده جايين نتكلم على كل التفاصيل التي تخص كلية العلوم. هقول لكم كل المزايا بتاعتها، كل العيوب بتاعتها. بعد ما نتيجة الثانوية العامة اخيرا طلعت، الف الف مليون مبروك للناس اللي نجحت. مهما كان تقديرك، مهما كان نتيجتك، انت قدمت سنة لازم تبقى فخور بنفسك فيها. والناس طبعا اللي نزلت دور تاني او شالت مادة او مادتين، معلش ان شاء الله تعوضوا ويجي لكم. وطبعا عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وانتم لا تعلمون. عايزين نتكلم في تفاصيل كلية العلوم. اكيد انت هتبقى عارف النسبة بتاعتك، هل انت جالك كلية علوم ولا لا؟ واكيد انت بتقارن بين مثلا انا دلوقتي جايب مثلا 84%، هيجي لي كلية علوم، في كليات تحت، كلية تجارة، كلية تمريض. آه، اكيد انت بتقارن دلوقتي، فانا جاي اقول لك كل مزايا بتاعت كليه علوم وكل عيوبها. الفيديو ده مش هقص فيه حاجه عشان يبقى كلام طالع من القلب للقلب، يعني عشان ما يبقاش فيه تفنين وتزويق في الكلام. بص بقى، انت دلوقتي لازم تبقى مهيئ نفسيا اللي انت داخل. لو هتدخل خلاص كليه علوم، تبقى مهيئ نفسيا اللي انت مش خلاص بقى هتذاكر اخر ليله قبل ليله الامتحان. زي ما كنا بنعمل في السنين اللي هي قبل تالتة ثانوي. لا، انت هتبقى مذاكرتك مش بنسبة تالتة ثانوي، هتبقى اقل بشوية. بس هي الكلية مش معتمدة اللي هو اذاكر اخر يوم، لا، الكلية معتمدة اللي انت اول باول، في ميد ترم، في شفوي، في عملي، في فاينل، في درجات كشكول، في حضور وانصراف اسبوعين. بس نجيب كوباية شاي. اسبوعين، والتالتة تبقى انذار اول وكده. فانت تبقى مهيئ اللي انت داخل لازم تبذل جهد. عدا غير كليه تجاره، غير كليه اداب، غير الكليات اللي هي بتذاكر ليله الامتحان وممكن تنجح. لا، كليه علوم انت لو دخلت الامتحان مذاكر ليله الامتحان بس، انت هتسقط في كليه علوم. بلاش ندخل على الامتحانات دلوقتي، خلينا نبدا في اول حاجه. كليه علوم احنا عارفين اللي هو الرينج بيجي مثلا من سكه 83 82%. ليه؟ وانت طالع بقى، دي بالنسبه لكليه، دي بالنسبه لعلمي علوم. بالنسبه لعلم رياضه، فانت بتتكلم في رينج تقريبا زي السنه اللي فاتت كان 70% وانت طالع. الاول كليه علوم آه كاقسام لعلمي علوم مش هيتفتح لهم قسم علوم حاسب، مش هيتفتح لهم قسم رياضه، مش هيتفتح لهم قسم احصاء. بالنسبه لقسم علم رياضه، مش هيتفتح لهم قسم مايكرو، مش هيتفتح لهم قسم علم حيوان. دي بالنسبه لاقسام علم الرياضه. بصوا، دي كده بالنسبه للتشعيب لعلم علوم وعلم رياضه. تدخل على حسب التنسيق بتاعك، ما حسب الكليه التنسيق بتاعك، وبتدخل القسم. سنه اولى في كليه علوم في كل الكليات مصر، دوله مصر العربيه. سنه اولى بياخدوا نفس المواد. ايه هي مواد سنه اولى؟ انت داخل كليه علوم، كليه علوم يبقى مجمع كل العلوم اللي في الكليات كلها، اللي من ساعة بدء الخليقة. أول سنة عندك 3 مواد. إيه هما ال3 مواد؟ 3 مواد في 3 مواد يعني، بس 3 مواد اللي هما فيزياء وكيمياء ورياضة. فيزياء واحد، كيمياء واحد، رياضة واحد. ده كده في الترم الأول. و3 مواد على حسب القسم اللي أنت داخله. يعني مثلا كنت قسم مايكرو، قسم مايكرو كان عندي فيزياء واحد، كيمياء واحد، رياضة واحد. دي اللي هي في كل الأقسام. وكان عندي جيناتكس، وكان عندي سيستماتيك جيناتكس، دي اللي هي مبادئ الوراثه، علم الوراثه وكده. وسيستماتيك تقسيم مملكه، بيقسموا لك الانسان، الحيوان والانسان متدرجات يعني. والمورفولوجي والاناتومي. المورفولوجي والاناتومي دي اللي هو تشريح نبات وتشريح حيوان. ده عشان كنت قسم مايكروبيولوجي. قسم كيمياء كان عندهم كيمياء واحد، فيزياء واحد، رياضه واحد. دي كده اللي هم الاساسي. بعد كده يبداوا عندهم كيمياء حيوي، وعندهم في يعني فيزياء حيوي وكده، على حسب القسم اللي انت داخله. في 3 اساسي و3 اللي هو على حسب القسم.
آه، احنا بنتكلم بقى صعوبة للكلية. الكلية تبقى صعبة شوية، لأن الكلية فيها عملي. العملي عليه 30 درجة. فأنت هيبقى مثلا عندك محاضرة وبعديها سيكشن، مثلا محاضرة كيمياء بعديها سيكشن كيمياء. بعد كده تخلص تروح داخل مثلا محاضرة اناتومي ومورفولوجي وسيكشن اناتومي ومورفولوجي، والسيكشن بتشتغل فيه. فالكلية انت كده بتخلص الساعة 5. في أيام ممكن تعدي عليك في الكلية تخلص بعد الساعة 5 كمان، ممكن تخلص 7. ممكن يعني أنا كنت ساعات ممكن أطلع على أذان العشاء 9 الصبح. وفي أيام بخلص 3. بس يعني يعني قبل 3 ما تتحشمش. قبل 3 ما تتحشمش في الكلية، غير لو أنت مزوغ والكلام ده. آه، فاحنا زي ما قلنا احنا نظام الكلية بتكلم على جامعة قناة السويس. بتتكلم في حتة ايه؟ بتتكلم انت المادة بتبقى متقسمة عندك 150 درجة. 150 درجة فيها أول حاجة 15 ميد ترم، وبعد كده 30 عملي، وبعد كده 90 فاينل، وبعد كده 15 شفوي، وخمس درجات كشكول. فانت لو جمعتهم هيطلعوا 150 يعني. فانت 150 دي النجاح من عندك من كام؟ النجاح من 90. النجاح مش من 75. فده كان سبب كبير ان الطلبه يعني بيشيلوا مواد في كليه علوم، بسبب ان هو من 150 الماده النجاح بتاعها من 90. 90 دي تجيب مقبول. في ناس بتحاول من كليه علوم، في ناس كتير بتحاول من كليه علوم. في ناس بتسقط سنه وسنتين وبعد كده تحول من الكليه، مش قادرين يشتغلوا. فانت لو واحد داخل على اساس ان الكليه سهله، لا، خلاص. الكليه زي ما بقول لك، قلت لك اول سنه تبدا، السنه التانية على حسب القسم اللي انت عايز مكمل فيه. في تحويلات من سنه اولى، بعد سنه اولى عادي تحويلات من الاقسام. أه. وزي ما قلت لك كده التفاصيل اللي هي الماده. كليه زي ما بقول لكم كليه مجهده شويه، مش هتروح قبل 3 دي. 3 دي قبل 3 هتبقى في الجامعه. انذارين التالت فصل. فالكليه مجهده. طيب هل بقى مجهود كليه علوم يستحق، او المجهود اللي انا بعمله وببذله في كليه علوم هل انا هلاقيه في مستقبلا؟ الاجابه ما تعرفش برضه، في علم الغيب. بس هي مجالات ليها مجالات كتير جدا. كليه علوم ليها من اكتر مجالات اللي تقدر تشتغل فيها. تقدر تشتغل في معامل، تقدر تشتغل في مستشفيات. هيبقى ليك لو انت قسم ماكرو مثلا شركات ادويه، تقدر تشتغل في تصنيع شركات الادويه. تقدر تشتغل ميديكال، تقدر تشتغل في جوده مصانع. فانت ليك يعني مزايا كتير، مقابل اللي انت مثلا لو هتقارن بكلية تمريض. ف انت كلية تمريض اسهل من كلية علوم. كلية تمريض هتطلع تلاقي تكليفك في مستشفى، بس انت مبصلهاش كده، بتبصلها على حسب انت كنت عايز ايه. انت لو واحد كنت عايز طب قوي يبقى تدخل كلية علوم، لكن انت لو واحد كنت داخل علم علوم عشان هربان من الرياضة خش تمريض، لكن ما تخشش علوم. فحتة كمزايا كلية علوم انت لو بعدين مش هيبقى فيه تكليف زي تمريض، بس هيبقى ليك مزايا ممكن لو اشتغلت تبقى اكتر من تمريض، يعني اكتر من تمريض بكتير. ف زي ما بقول لك هي ليها مزايا وليها عيوب. نصيحتي لو حد عايز يخش كلية علوم بقى، يعني نقول بقى شوية مزايا بعد العيوب اللي احنا قلناها كتير دي. من اجمل كليات اللي في مصر، مش اجمل كليه، هي كليه مهدور حقها في مصر، بس هي يعتبر من احسن كليه في مصر. انا بعد ثالث ثانوي قبل ما ادخل الجامعه ما كنتش عايز كليه علوم، بس بعد ما دخلت وقعدت فيها سنه لقيت الكليه جميله، كليه ممتعه. تدخل سكاشن تشرح نبات وتشرح حيوان، تشوف مضاد حيوي، تشوف بكتيريا، تشوف فيروسات. فيعني قسم جميل، لان انت عندك اصلا في كليه الطب
في قسم اسمه قسم مايكروبيولوجي، اللي هو في كلية علوم اللي انا فيه يعني. ف جميل جدا يعني الكلية، كلية ممتعة جدا. آم، طبعا تقدر تشتغل في صيدليات، لان انت تبقى فاهم مضادات الحيوية والكلام ده كله. فنصيحتي زي ما بقول لك، قمة المجهود اللي هتعمله مش زي تالتة ثانوي، اخف. بس هي انت لو دخلت معتمد على مذاكرة ليالي الامتحان، لا هتسقط. داخل هتجتهد شوية شوية تبقى زي الفل، وهتبقى خريج كلية علوم. كلية علوم فعلا شرف لأي حد. فدي كده تجربتي مع كلية علوم اللي أنا فيها دلوقتي. أنا رايح سنة رابعة. بقول لكم لو عن نصيحة، خشوا كلية علوم، خشوا كلية علوم. بس معلش هي مرهقة شوية، بس ممتعة ممتعة. مش عايز الفيديو يطول عن كده. ان شاء الله لو عايزين اي اسئله اكتبوها لي تحت، وانا باذن الله اشوف لكم باقي الكليات واعمل لكم برضو تفاصيل عليها. وده كده فيديو النهارده، واشوفكم على فيديوهات تانية كتير ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اقفل.